روح بيت، روح بيت، ممنوع. روح بيت، ممنوع، ممنوع. روح من بيت، ممنوع، ممنوع. روح بيت، ممنوع. روح الحين كلكم روح. روح بيت، روح من فضلك. घर जाइए तुम्हारे लिए बेहतर है, बीमारी कम होएगा. जाओ सब लोग को बताओ घर जाइए प्लीज, बीमारी इधर बाहर ज्यादा है. الشرطة جايين سكروا كل محلات مالخوف، محلات ذهب، محلات كل الشرطة جايين قاعد يسكروا، ما خلوا حد، واي واحد جالس يخالفوه. ما في مرة ما يخلوا حد ابدا هذا الشرطة، وما قاعد يطلعون كل الناس. هذا الشرطة شوف بس يطلع. الله يقويكم. ما اطلع حتى خشمي ما طلع.